لفت نظري مشهد جديد لم نراه في وطننا العربي، وهو مشهد للرئيس الصومالي محمد عبد الله، واللي كان في زيارة رسمية لتركيا ورجع في طيارة عادية مع الناس توفيرا للنفقات. مشهد نادر جدا ومحترم جدا من رئيس شغال خدام عند شعبه. مشهد معبر جدا موجه لكل الحقراء في وطننا العربي حقيقة، والذين يتشدقون بالشعب اللي مش لاقي، واحنا لازم نجوع عشان نبني، ولازم وفيها ايه لما نعطش وبتاع والقصه والروايه، من غير ما يضربوا المثل. الرئيس الصومالي ينتخب من فبراير 2017 وبيدي درس. حقيقه الصومال بتدي عشرات الدروس، واعتقد ان احنا محتاجين ندي وقت اكتر للصومال ان شاء الله في الحلقات المقبله. مشهد الاسبوع ده حصل من الرئيس الصومالي ورئيسة كرواتيا اللي بعت الطيارات وبعت عربيات الرئاسة المرسيدس وبتاع عشان الشعب يشوف القدوة. لما الشعب يشوف كده ما يقدرش يفتح بقه، لما يشوف ان كلنا نتقشف. هكذا يفعل الرئيس الصومالي، رئيس من رحم الشعب. عرفت منين؟ عرفت من كده. اتمنى يكون مشهد الرئيس الصومالي مش مشهد مجرد لقطة وخلاص.